باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. المعجزة اللي سمعناها دلوقتي من بشارة معلمنا ماري لوقا اصحاح 18. أعمى قاعد على الطريق بيستعطي يطلب صدقة، ده يديله ده ما يدهوش، فسمع صوت ازدحام ودوشة كتيرة في الشارع، فسأل في ايه؟ فقالوا له ده السيد المسيح معدي. فالسيد المسيح طبعا صيته سمعته مالية الدنيا، فقعد يصرخ يا يسوع ابن داوود ارحمني. اللي حواليه بدأوا ينتهروه، اسكت ما تصرخش ما تعملش دوشة. لما قالوا له كده عمل ايه؟ يقول لنا الكتاب ايه؟ اما هو فصرخ اكثر كثيرا يا ابن داوود ارحمني. امام اصراره على الصراخ والشفاء، شوفوا الكتاب يقول لنا ايه؟ فوقف يسوع وامر ان يقدم اليه، هاتوهولي ندوله اللي بيصرخ ده. فلما جابوه له سأله السيد المسيح، بيسأله ماذا تريد أن أفعل بك؟ فقال يا سيد أن أبصر. كانت النتيجة في النهاية إيه؟ فقال له يسوع أبصر إيمانك قد شفاك، وفي الحال أبصر وتبعه. دي مش قصة أعمى فتح من 2000 سنة، دي قصتي أنا وإنت وإنتي، كلنا عميان. مش شرط عميان بالبصر، في ما هو أهم، البصر الداخلي أو البصيرة، اللي كتير مننا عنده البصيرة مظلمة معتمة مش بيشوف بيها. فعشان كده النهاردة عاوزين كده نشوفه ازاي أنا وإنت نبصر زي ما هذا الأعمى أبصر. بلا شك حياته قبل أن يبصر صعبة، عايش على رحمة غيره، ده يديله صدقة وده ما يدهوش، ده يسمعه كلمة يصعب عليه وده يسمعه كلمتين يعني مش حلوين، فحياته صعبة. فصدق ما سمع عن السيد المسيح، صدق ما جاي لغاية عنده ومارر في المنطقة أو الشارع اللي هو بيقعد يستعطي فيها. أول شيء حلو في هذا الإنسان وكانت بداية حصوله على البصر إنه سأل في إيه؟ لأن ناس كتيرة عمية وساكتة وراضية وخلاص قبلت هذا الوضع. الخطية أعمتها وخلاص مش بتفكر في تغيير، مش بتفكر في إنها تبصر، مش بتفكر في إنها ممكن تبقى أحسن. لكن الإنسان ده سأل في إيه؟ عشان كده بيبقى إني أسأل دي بداية إن أبصر، بداية إن أشوف، بداية إني بكرة يبقى أحسن. عشان كده في آية حلوة جدا في الكتاب بيقول فيها الكتاب إيه؟ اسأل أباك فيخبرك. لأن ناس كتيرة تخجل أو تتكسف أو ما ترضاش تسأل، فاكر إن السؤال ده يعني يظهر عدم معرفتها، يظهر جهلها، يظهر إنها ما تعرفش. لا إطلاقا، ده الكتاب بيقول الخلاص بكثرة المشيرين، الخلاص بكثرة المشيرين. لما أنا أسأل وأعرف وأدور ده حاجة عظيمة جدا، لكن أظن في نفسي أن أعرف كل حاجة هضيع في كل حاجة. عشان كده آبائنا علمونا فعلا أن الذين بلا مرشد يسقطون كأوراق الخريف. الشخص اللي ما يسألش، الشخص اللي ملهوش كبير، الشخص اللي ما يسترشدش بغيره، ده سهل جدا ضياعه ويبقى في عماه على طول. فهذا الإنسان أول حاجة حلوة فيه إنه سأل. فعشان كده لو أنا وإنت النهاردة عاوزين نبصر، عاوزين بصيرتنا الداخلية كده تبقى منفتحة وتتمتع برؤية المسيح ورؤية ملكوته، لازم نسأل، واسأل أباك فيخبرك. طب لما عرف إن السيد المسيح ماشي في السكة وسمع طبعا على المعجزات الكثيرة اللي عملها السيد المسيح، يقول الكتاب إيه؟ فصرخ قائلا ارحمني يا ابن داوود. بتأتي الخطوة الثانية إن الإنسان يصرخ. يصرخ يعني يصلي بإلحاح، يصلي بلجاجة. عشان كده التعبير ده تعبير يصرخ اتكرر كتير جدا في مزامير داود. بصوت إلى الرب
صرخت. ده كان تعبير يكرره داود، مش مجرد انسان بيقول كلمتين، انسان بيسكت ضميره، انسان مننا لما عايز يجابل اب اعترافه الحمد لله يا ابونا بصلي، صحيح بسرح في اغلب الصلاه بس بصلي. لا، الصلاه الحقيقيه فيها صراخ، فيها الحاح، فيها ضغط، فيها لجاجه على ربنا. ده على راي البابا شنودة الله ينيح روحه يقول كده ايه، الانسان في صلاته، الانسان الحلو يقف قدام ربنا وما يتحتحش غير لما ياخد طلبه، يقول لربنا انت وجعت مع مين؟ مناش متحرك. عارفين الطفل الصغير اللي يكون ماشي مع امه ويقف قدام باترينا كده تعجبه لعب ولا يعجبه اي حاجه لبس، يقف كده متسمر مش عاوز ايه؟ يمشي، مش متحرك غير لما تجيبي لي حاجتي. احنا نعمل كده مع ربنا، وربنا يحب الاسلوب ده. لما ادالنا مثل قاضي الظلم، اللي راحت واحده امراه تقول له انصفني انا مظلومه، في غير ظلمني، مش عايز يظلمها. يقول لنا الكتاب ايه؟ وان كان لا يخاف الله، لكن من اجل اللجاجه بتاعتها، من اجل الحاحها اقوم وانصفها. ونفس الامر اللي صديقه في نص الليل راحوا يقول له اقرضني 3 أرغفة، من اجل لجاجته قام واداله. ففي حاجات كتيرة لازم نصرخ، لازم نلح، لازم نطلب، ونسيب ربنا يحدد الميعاد بتاع الاستجابة. ارحمني يا ابن داود، تشفيني دلوقتي، تشفيني بعد ربع ساعة، تشفيني بكرة، مش هبطل صراخ إلى أن تشفيني. فعشان كده الإنسان الروحي يصرخ ويستمر في الصراخ لغاية ما ربنا يستجيب. طب قعد يصرخ، اللي حواليه سابوه في حاله؟ لا. انت فاكر لما هتبدأ تعيش مع ربنا وتيجي الكنيسة وتصرخ إلى الله، أو تقف تصلي في بيتك بصراخ حلو أمام الله، الشيطان هيسيبك في حالك؟ إطلاقا. اللي حواليك واللي بيشوفوك هيسيبوك في حالك؟ إطلاقا. شوف يقول لنا الكتاب إيه؟ فانتهره المتقدمون ليسكت. اسكت، تعملش دوشة، بطل صراخ. ساعات كتير اللي حوالينا بيحاولوا يعطلونا، وتبقى الكارثة الكبيرة لو أخذنا برأيهم، لو اتأثرنا بيهم، لو بطلنا صراخ عشان بيقولوا لنا اسكت، ما تعملش صوت، بلاش الدوشة اللي انت عاملها في الشارع دي. لكن يقول لنا الكتاب انه كان يصرخ أكثر كثيرا. هل أنا وانت بنتأثر بكلمات اللي حوالينا؟ للأسف كتير مننا بيتأثر. كلمات محبطة كتير حوالينا. ممكن لما تكون بتعمل حاجة حلوة، يا اختي بتروح الكنيسة، خلي شوف تلاقيها رايحة عشان تاخد كده حاجة كده صدقة من الكنيسة. كلمتين صعبين، الشيطان بينجح بيهم مع كثيرين ان يخلينا ايه؟ ما نجيش الكنيسة. ما كانش بيروح الكنيسة، دلوقتي بيروح، تلاقيه بيدور على عروسة. واخد لي بالك؟ في كلمات كتيرة اللي حوالينا بيحاولوا يثبطوا الهمم، يكسروا المجاديف، يخلونا نبطل عن الكنيسة. فانتهروه ليسكت. لكن اوعى تستجيب لآراء الناس. الرسول بولس بيقول ايه؟ لو كنت بعد أرض الناس لم أكن عبدا للمسيح، ولا يهمني رأي الناس. يعني أنا أعمل اللي يرضي ربنا وحسب وصيته وتعليم إنجيله، وبعد كده الناس تقول اللي يقولوه. شوفوا زكا لو كان أخذ برأي الناس، لما لقي الدنيا زحمة ونفسه يشوف المسيح عمل إيه؟ ركب على جميزة، طلع على شجرة. ده تصرف إيه ده؟ تصرف عيالي، تصرف أطفالي. لكن لو أقام وزن لرأي الناس كان مشي من غير ما ياخد بركة المسيح، وما كانش المسيح دخل بيته. لكن لما أصر وازداد صراخا زي ده، يعني بس صراخ بالفعل مش بالكلام، وطلع على الشجرة، السيد المسيح بص له كده وقال له يا زكا اسرع وانزل، لأنه ينبغي. كلمة ينبغي يعني إيه؟ يعني أنت ألزمتني بتصرفك ده إن أنا أجي بيتك، ما أقدرش أشوف الإصرار ده عندك وأتعداه أو أتجاوزه وما أخدش البالي منه. يلا اسرع، أنا رايح بيتك النهاردة. عشان كده النهاردة اوعى تخلي آراء الناس تثبطك أو تكسر مجاديفك. لما نحمية بدأ يبني في سور أورشليم، وكانت الحالة صعبة جدا في أورشليم، أبوابها محروقة والسور متهدم وتعييرات الأعداء بقى شديدة، فنحمية سمع بكده ولا ما عجبوش الحال، أخذته الغيرة. هلما نبني أسوار أورشليم ولا نكون إيه؟ ولا نكون بعد عارا. طب الأعداء سابوه في حاله؟
هي قصة كل جيل. اللي بينتهروهم هم جابوا 3 صنبلط وطوبيا وجشم وبدأوا كده يحبطوه. قالوا كده اللي بيبنوه ده ان طلع ثعلب هيوجعه، ده لو ماشي عليه كده حتة حيوان صغير هيوجع. ايه السور الكحيان ده اللي بيبنينا حامية؟ الهدف ايه؟ يثبطوه، يحبطوه، يخلوه يتوقف عن العمل. لكن نحمية استمر، ما أخدش خالص في اعتباره كلمات الإحباط والتثبيط اللي بتتقال. عشان كده النهارده احنا عاوزين نتعلم من هذا الإنسان إن لو كان في إحباطات من حوالينا مش تخلينا نجيب لورا، ده نزداد إصرارا. أما هو فصرخ أكثر كثيرا. كنت قرأت قصة رمزية رائعة جدا في هذا المعنى. ضفدعتين مرة وقعوا في إناء عميق، أذان كبير خالص مليان باللبن. فضفدعة حاولت كده مرة 2 كده إنها تقفز، بس عشان العمق بتاع الأذان بتاع الإناء كبير ما قدرتش. التانية حاولت أكتر. فبعض الضفادع أو بعض الأصوات اللي من فوق وشايفة محاولاتها كانوا بيصرخوا يقولوا لها ما تحاوليش، مش هتقدري، هتغرقي زي زميلتك، هتموتي زيها. كلمات ايه؟ محبطة جدا، كلمات تخلي اي حد كده يستسلم ويجيب ظرف ويستسلم للموت. لكن هي كانت بتحاول بتزداد في المحاولات اكتر. فين وفين بعد تعب ومجهود قدرت انها تتسلق وتطلع وتنجو. واكتشفوا السر العجيب انها كانت صماء. كانت ايه؟ ما بتسمعش. وهم بيقولوا لها كلمات الاحباط والكلمات اللي تيأس وتخليها تستسلم، كانت فاكراهم وهم بيشاوروا لها انهم بايه؟ بيشجعوها، بيحيوها، يلا حاولي، برافو، ممتازه. فهي لو كان ودنها سليمه ومع ارائهم اللي تكسر كانت ايه؟ كانت ماتت. احنا كده بالظبط، لو فتحنا وداننا لآراء الناس وإحباطاتهم هنستسلم الموت. هذا الإنسان النهاردة بيحاولوا يكسروا مجاديفه، ما تتكلمش خلاص، ما تكسفناش قدام السيد المسيح. أما هو فكان إيه؟ يزداد صراخا. كانت نتيجة إصراره ده إيه؟ إن السيد المسيح يقول لنا الكتاب إيه؟ فوقف يسوع وأمر أن يقدم له. السيد المسيح بيفرح جدا لما بيلاقي واحد مش بيستسلم للمحبطات، مش بيستسلم للإحباطات الكثيرة اللي حواليه، مصر. وقع في خطية مرة يحاول تاني، مرة و2 و10 وأحاول. لا تشمتي بي عدوتي. مش يعمل زي ناس كتيرة ساعات لما يقعوا في خطية ويحاولوا وما يقدروش مرة و2 و10، خلاص أنا ما منهاش فايدة، باين عليا مش هقدر أنتصر على العادة الوحشة دي، مش هقدر أتغلب على المشاهدات الرديئة دي، مش هقدر أقطع العلاقة اللي مش كويسة دي، مش هقدر أبطل الطبع الصعب ده، مش هقدر أبطل الكلمات الوحشة اللي بتطلع من لساني باستمرار، أنا لساني عارفه مش هيقدر يبطل الشتيم. كل هدي لا، الإنسان الروح النهاردة يزداد إصرارا، فإصراره ده هيخلي السيد المسيح يعني يمد يد المعونة أكتر وأكتر لغاية ما يديله طلبه. طيب لما وقف السيد المسيح بقى وسأله ماذا تريد أن أفعل بك، كان ليه طلب محدد، ليه حاجة معينة عايزها، هو عارف عايز إيه. قال له يا سيد أن أبصر، أنا طلبي الوحيد أن أنا أبصر. فكانت النتيجة فقال له يسوع أبصر. أنا وإنت النهاردة عاوزين نحدد طلبنا، لأن ساعات كتيرة الإنسان بيبقى عايش في حياته مش عارف هو عايز إيه، لكن الإنسان ده عارف عايز يبصر. أنا يا رب الخطية أعمتني، طلبتي الوحيدة النهاردة إن أنا أبصر أشوفك، تبقى أنت نصيبي. عشان كده النهاردة كل واحد فينا يحدد هو عايز من ربنا إيه. أنت عايز من ربنا قرشين، ولا عايز وظيفة، ولا عايز ملكوت السماوات؟ طبعا الشيء الطبيعي أو الأمر السليم إن الواحد يبقى عايز ربنا. حلوة جدا الآية اللي جالها أرمية، يا ريت كلنا نحفظها. نصيبي هو الرب، قالت نفسي من أجل ذلك أرجوه. أنا يا رب مش عايز حاجة معاك،
نصيبي هو الرب قالت نفسي، من أجل ذلك أرجوه. أنا عايز أبصر، عايز عيني دي اللي الخطية أعمتها وما كنتش شايف غير المال والشهوة والكرامة واللذة في الماضي، لا يا رب اشفيها لي، خليني أبصر عشان أشوفك، وتنفتح عيني على السماء وأعيش أيام غربتي على الأرض ماليش غير طلبة واحدة، إني أبصرك في ملكوتك. عشان كده داود النبي بعد ما جرب الخطية والجيها ما تشبعش ما ترويش، جرب الزنا وجرب القتل وجرب حاجات كتيرة خالص، يقول لنا الكتاب ايه؟ كان يقول لربنا من لي في السماء ومعك على الأرض لا أريد شيئا. أنا خلاص يا رب بعد ما دقت حلاوتك، بعد ما دقت جمالك، تبقى لي أي طلبات تانية على الأرض؟ ماليش غير طلب واحد بس، أن أبصر واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أمكث في بيت الرب كل أيام حياتي. هو بيت الرب يا داود أحلى من الملك؟ ده أنت ملك، أحلى من التاج، أحلى من المناصب العالية، ولا تساوي حاجة. وعشان كده لقينا ملوك أرضيين بيسيبوا ملكهم ويمشوا ورا المسيح من أجل عظم محبتهم إيه؟ في الملك المسيح. ماكسيموس ودوماديوس أولاد ملوك، قديس أناسيمون، ياما ناس رموا ولا ظهرهم كل متعة الدنيا ومناصبها، لأن ما بجيش ليهم غير طلبة واحدة، أن أبصر، إني أشوفك أنت يا رب. عشان كده حلوة جدا الآية اللي بيقولها الرسول بولس: خسرت كل الأشياء وأنا أحسبها نفاية، ما تلزمنيش في أي حاجة. خسر إن كان لي مركز، إن كان لي قرشين، إن كان أي حاجة، ولا تساوي شيء لكي أربح المسيح. النهاردة كلنا كده يلا أثناء القداس نصلي ونقول لربنا اديني يا رب إن أنا أبصر، اديني إن أنا أتمتع بيك، وهفضل أصرخ لغاية ما تقف وتقول لي ماذا تريد أن أفعل بك؟ مليش غير طلبة واحدة، أن أبصر. ربنا يدينا البصيرة الداخلية. لإلهنا كل مجد وكرامة للأبد، آمين.